نتشرفوا بكم، مرحبا بكم، وتفضلوا طلوا على القلعة معناتها كثيرتها للوطه تراها هكاكا والواد الوشواشه معناتها ومش نظيفة بالكدي. والله الواعش وخاتي هذيك الحقيقة، هيك الحقيقة. عندنا الوشواشه ماكلتنا ومعناتها والزوالي معناتها تو اني بيتي طايحة عليا، طايحة عليا في وشكيت والكل قالوا لك لما معناتها حتى نشوفوا القرض، ثاني بيتي طايحة عليا في حاله بطاله. كيفاش اني باش العبد مش ينجم يقعد في دار طايحة عليه، ما ينجمش. والله الدنيا سخنت عليه بالطول والرمل هابط عليه، كيفاش الانسان باش ها شكيت المعتمديه والكل قالوا لي معناتها حتى نشوف لك ارض التجهيز. حاله استعجاليه في حاله، انا نهار طابت عليا ولا وليدات حتى نجي لهنا المعتمديه على اعانه ولا حاجة، نقسم بربي برا لوش هاي برا هاتوا نكلموك، لا فما لا كلام لا حتى شيء.